هذه هي البيتزا اللي ما يمكنش نجي لكازا وما نكومونديهاش. وفي هذا الفيديو غتكتشفوا معايا اشهر بيتزيريا في كازا، عندهم اكثر من 29 نوع ديال البيتزا. وجاوبوني بصراحه، واش تقدروا تاكلوا البيتزا بالاناناس؟ جينا عند كابيرو ريستو اللي كاين في quartier les Hôpitaux في بولفار انوال. عندهم خدمة التوصيل وما كيزيدوش عليك في ثمن البيتزا. الريستو ولا بحله جديدة وما بقاوش كيديروا غير l'emporter. ومن ضمن الجديد هاد اللعيبة اللي الاسم ديال كروستيني، شكلا دايرة بحال الساندويتش، هي نفس العجينة ديال البيتزا، كيديروا واحد شوية sauce tomate مع الموتزا من الفوق، وحتى الهوت دوغ كيقطعوا كيديروا فيه الفرماج. مورا ما كتدخل مع خوتها في الفران تخرج، كيزيدوا عليها البيبيروني وانت كتختار la sauce اللي بغيتي. والا كنتم من عشاق البيتزا 4 fromages، هاد البيتزيريا اخترعوا 7 fromages ونادرا فين تلقاوها في شي بلاصة اخرى. البيتزا فيها سبعة الانواع د الفروماج، كيديروا الموزاريلا، الشيدار، تيتبعوا l'emmental، l'édam، ال fromage bleu، جبنه طريه، واخيرا fromage parmesan. بيتزا كتجي مفرمجه. بالنسبة لي ثلاثة النقاط مهمة اللي خلاو كابيرو ينجحوا. اول وحده هي الجودة ديال عجينه البيتزا، كيخليوها ترتاح مده 3 ايام. la sauce tomate اللي كيديروا ديال الدار، الاشكال ديال البيتزا المختلفة اللي ما تلقاوهاش في بلاصة اخرى، بحال هاد ال montagnarde ب fromage raclette، البيتزا المفضلة عندي، وهذه خاصة les carnivores ديال la page. بيتزا كانيبال ب 70 درهم، البيتزا بنينه بحال الباقية ومن الجناب مقرمشه، في نفس الوقت la pâte رطبه وخفيفه. غير هي هاد الكانيبال خصو ينقص شوية la sauce barbecue. راه ال quatre saisons ديالهم تقدروا تختاروا فيها المكونات اللي بغيتو. اما الغلاقه نصحهم بالرويال. اخيرا الهوايان بالاناناس كتجي شوية حلوه، وكنت نتسنى منهم يديروا اناناس frais ماشي conserve. راه عندهم واحد التشكيلة ديال les desserts.